هذو خلاصوني منها. كاين لكم. واحد هذاك اللي gris. مليح. هكذا كاين. 150. مليح. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دائما مع أقمشة الإمارات منير، أهلا وسهلا بكم. المحل الأول تاع الدراوات راه فوق ال marché تاع ساعة طريق الميسيس، والمحل الثاني تاع الريدوات راه في الطلعة تاع ال centre تاع الحشامة. التوصيل 58 ولاية، اللي تحب تجي تدي أهلا وسهلا بها. المهم حبينا نعطيكم دوك المحل، ربي يبارك. ها وراه المحل في الطلعة تاع ال centre، ال centre تاع الحشامة. ها وراه طلعة تاع ال centre تاع الحشامة، تطلعي منا طلعة تاع ال centre. المحل راكم تلقوه في الهبطة تاع ال centre تاع الحشامة. هاي الهبطة من تروحي طول تلقاي الميسيس، حوانت الميسيس. المهم جديد كما عودناكم دائما، بارطاجيو لنا ال live باك، بارطاجيو ثم partage. ساره اكرام ما شاء الله، ربي يحفظك اختي، الله يبقى عليك ستر. هاي دخلت سلعه في الدرا، في ال rideau، اللي تحب دير اهلا وسهلا بها. شوفي مدام، حنا نعطيكم rideau، rideau راهو يدير ب 160 ب 150، رايحين حنا نطلقوا ب 110 ب 110. شوفي شوفي المهم rideau، ربي يبارك، بسم الله ما شاء الله. نروح نشوف نحلو هذا. شوفوا ال rideau هذا، شوفوا ايش مكتوب فيها مدام، مكتوب فيه شانيل، كاين شانيل كاين لوي فيتون، دير ب 110 للمتر مدام، ب 110 المتر، qualité ربي يبارك، روعه، الله يبارك. شوف شوفي بسم الله ما شاء الله. التوصيل راهو 58 ولاية، توصيل 58 ولاية. ها شوفي الله يبارك مدام، شوفي ربي يبارك، شوفي بسم الله ما شاء الله، شوفي الله يبارك، لوي فيتون وكاين شانيل. ها ربي يبارك. ها شوفي بسم الله ما شاء الله. شوفي ال produit تاعو مدام، هذه راهي سلعه prix solde، راني نقولها بلي شوفي prix solde. شوفي الله يبارك، قولوا دولار ربي يبارك، ها قولوا ذهب ربي يبارك، بسم الله ما شاء الله. المهم rideau هاو كيتحل كيفاش جاي، ها باش نقول لكم. شوفي جاي فيه العتبة من تحت، جاي chargé من تحت هكذا، ومن بعد يجي الله يبارك كلش مفرزه. ها الله يبارك بسم الله ما شاء الله. المهم السلعة ربي يبارك راهي متوفرة. كاينه la couleur هذه يا مدام، زيدي حلي حلي شوفي حلي حلي شوفي حلي. ها طارت شكاره، شوفي احكمي شوفي، احكمي شوفي، احكمي شوفي، احكمي شوفي، صوري شوفي بلاصتي ما تحكميش شوفي. شوفي الله يبارك بسم الله ما شاء الله. ها ديري العكس العكس هكذا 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 هكذا. شوفي مدام، ها كيما راكي تشوفي، ها بسم الله ما شاء الله، سلعه ربي يبارك قمة، ربي يبارك بسم الله ما شاء الله، سلعه روعه كيما راكي تشوفي. ها سلعه في غوتشي ولوي فيتون ال gris ربي يبارك راه متوفر. ها شوفي الله يبارك، شوفي بسم الله ما شاء الله، قمة ربي يبارك. ها بسم الله ما شاء الله. ها صوري صوري شوفي ال rouleau مليح، راني صورته هكذا، طلع شوفي الفوق هكذا. ها كي يتحل ثاني ربي يبارك كي يتحل. ها شوفي كي يتحل مدام، حاجة fort و décor بسم الله ما شاء الله. شوفي الله يبارك، شوفي شوفي الله يبارك، شوفي مدام سلعه ربي يبارك قمة. اي سلعه جديدة راني قلت لكم تاع 110 تاع واسمو ها بقداه غير تاع 150 160 ب 110 ب 110 للمتر. التوصيل راهو 58 ولاية، التوصيل 58 ولاية. هات شوفي زيدي شوفي نعطينا شوفي منا، زيدي حالي شوفي لوي فيتون très bien، زيدي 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 très bien. ها كاين هذا ال simple ثاني ربي يبارك، ها ثاني كاين فيه ال rose ثاني ربي يبارك، تحب تجي سدي. المهم اهلا وسهلا بك. ها كش موصولت في الريدوات كوزينه، كوزينه بقى لنا ال vert وبقى لنا الاخر 40000. ها هذو solde 40000 مدام، جاي 3 متر 280. كاين هذوك ب 90000 وكاين هذوك ب 200 ب 110000 هذاك هكذا. هذو بقاو لنا حبات الاخرين تاع 40000 للمتر. شوف لوي فيتون ربي يبارك، بسم الله ما شاء الله. rideau اي rideau ولا اروع مدام. هذا على بالك يجيك plissé، يجي على بالك استنى تشوفيه. ها هو وجهه، اي وجهه هكذا خير، اي كنا حنا مقلبين وقبيل ما تولاتش. شوفي الله يبارك، شوفي مدام، شوفي imaginez ويجي plié، يجي plié مدام، يجي لاصق بعضه على بالك بلي تجي وحده تولي وحده وتولي الله يبارك. ها الحاجة اللي مليحة اللي تولات ليها، شوفي كاينه وحده gris وحده blanc، وحده gris وحده blanc مدام. اي rideau علامة على بالك، اي ربي يبارك بسم الله ما شاء الله، اي القمه. انا نقول لك راهي اقمشه الامارات تجيب لكم غير جديد وغير solde، واهلا وسهلا بك مدام. كي نقول لك 150 160 راه ب 110. قلت لك وين هذا؟ في نفس المحل تاع المسيسه. ها شوفي ما بين المحل الاول وما بين المحل الثاني même pas 60 متر، 60 70 متر هكذاك. كاين ما بين المحل الاول والمحل الثاني. ها هو المحل الاول وراه، ها وراه مدام، من المحل الاول ها تهبطي والدوري، ها وراي القرنيه، وراي الهربين هي، والدوري تلقى المحل الاول. المحل الثاني دوري هكذا تجي طالعه تلقى المحل الثاني. ها même هذا انا دخلناه، ربي يبارك لكم، بعد ندير لكم live عليه، اللي تحب تجي تديها لو سهلة بها. الشو هذا رانا زدنا دخلناه، ها هذا ربي يبارك راهو دخل ثاني ربي يبارك، والفيتنام وزاد دخل، ها وزايد هذا ثاني الكمية راهي ربي يبارك كاينه، والبيع ثاني بالجملة، راهو الجملة دار 35000 هكذاك. بالنسبة للخياطات نهضروا، بالنسبة للخياطات اللي تحب تجي تدي ب 35، شني بال rouleau، بال rouleau مسكر، des tailles 37000. شوفي ربي يبارك، وشوفي ال rose، شوف حطي، شوفي هذا هكذا، شوف شوفي madame ال rose، شوفي بسم الله ما شاء الله، اللهم زد وبارك، ربي يحفظ اختي ساره اكرام، الله يبقى عليك ستر، كش ما يخص اختي اهلا وسهلا بك. شوفي من دارك الله يبارك، هذه قناة شوف من دارك، يعني ما تنساوش تابونيو في قناة شوف من دارك، راهي تنعتكم غير جديد. ام اياد وتاجو كش ما solde في الريدوات، ها ننطقوا ان شاء الله في ال solde. ها شوفي madame Louis Vuitton وشمو وشانيل هكذا خي، شوف يا ربي يبارك بسم الله ما شاء الله، rideau قمة قمة مدام، الكمية راهي محدودة، التوصيله 58 ولاية، واللي يحب prix جملة ثانية عندنا الجملة في ال rideau هذا راهي كاين الجملة، اللي يحب يدي جملة من حانوت ولا خارج سطيف نبعثوا له ثاني مش مشكل هكذاك. المهم دار 110 des tailles، الله يبارك بسم الله ما شاء الله. زيدي نعتي لي، شوفي هذا، زيدي شوفي الله يبارك، شوفي بسم الله ما شاء الله، اي نعتي la couleur برك. المهم اهلا وسهلا بكم، شوفوا ارواحوا عند خوكم منير، راهم يخصكم والو. نسيم ودا الله يبارك خويا، ربي يحفظك اختي والله يبقى عليك السر. تاع الدونتيل عندنا، تاع الدونتيل مازال كاين اختي كاين، نزلنا جبناه وشني راني مانيش نطلق الايامات هذوني في قبل الدرا، انا لازم بربي ان شاء الله نبازي على الدرا كيما كنت وقتات، فهمتوا. الريدوات راهو كاين ارواحي في اي لحظة كاين ال rideau، ال rideau بسم الله ما شاء الله راهي سلعه top، سلعه روعه. واني نزيد نقول لكم حاجة، اليوم شنو هي، اليوم ثلاثة، غدوة لي ثلاثة لي أربعة ولا الخميس، يا غدوة يا غير غدوة تدخل سلعتي، تدخل السلعة تاعي راهي فيها solde أحمر بسم الله ما شاء الله. اللي تحب تباهي دارها تجي. أوه madame madame madame، إيه شوفي ربي يبارك يا مدام، شوفي بسم الله ما شاء الله، الله يبارك، هبلتنا بالسلعة ليلى، ربي يحفظك أختي. فلور دولينا لا خاله، واش راكي لاباس؟ ان شاء الله تكوني بخير. شوفي بسم الله ما شاء الله، 110 للمتر مدام، اني نقولها ونعاودها، سلعه top، سلعه روعه، سلعه الله يبارك يا مدام، جيتو فيها جلستي تهبل في هكذا خي تسخف. شوفي بسم الله ما شاء الله، شوفي شوفي اليكم التعليق، بارطاجيو لنا بك ال live هذا برك. المهم كاين شانيل وكاين Louis Vuitton، هاي كاين شانيل وكاين Louis Vuitton، ها ال gris راهو كاين او مطلوب. انا قلت لكم même بالنسبة لا واسمه لا ميرا جي لي لي، اهلا وسهلا باختي، السلام السلام عليكم السلام. ام براء وما خفي اعظم، وما خفي اعظم toujours ام براء هذه، شوف الله يبارك والله غير ربي يحفظها ان شاء الله. لوجين ام لوجين، عندنا وقت ما شفناكش، عندنا وقت ما شفناكش لوجين ام لوجين، ربي يحفظك ثاني، وراكي غايبة ان شاء الله تكوني بخير، وان شاء الله تكوني على احسن حال ان شاء الله. المهم كثر خيركم بزاف بزاف على ال partage، بارطاجيونا ال live هذا راهو دخل rideau، قلنا لكم رانا حني في الطلعة تاع ال centre تاع الحشامه روعه، Louis Vuitton و Chanel ب les couleurs. كاين واحد اخر جبته وراه، اللي تحب ما فيش Louis Vuitton ما فيش شانيل، راهو متدرج قلاش وما خفيه اعظم. انا نعود نسيتو برا، هو هاو simple simple، ما فيه والو، باطل يا مدام باطل. زيدي حلينا شوفي هذا، زيدي شوفي حلينا هذا، زيدي حلينا شوفي هذا، راه حلي حلي مثل ما تعطي والو. ها طارت كي تشوفي من طارت كي طارت كي، خلي الغاشي يتمتع، ربي يبارك بسم الله ما شاء الله. وشوفي مدام هذا رب باهي، هذا بزاف، هذا باهي بزاف، هو كيف كيف هذا بسم الله ما... إيه مدام تيبك عندك صار ولا بالك تيبك عندك rideau في العالم. يا شوفي يا madame simple simple يا مدام، راه signal ما شفناش. واش راح نقول اختي، يلا غالب انا toujours signal في عقابي، بس والله ماني حابس. شوفي الله يقولوا تاج له، شوفي الله يبارك، شوفي شوفي يقولوا تاج ربي يبارك بسم الله ما شاء الله. جاي simple هذا ما فيه لا Louis Vuitton لا شانيل، بصح انا عجبوني اكل. شوفي ربي يبارك مدام، ما تنساوش راني نقولها ونعاودها ب 110 للمتر، انا ذكرت ال prix ب 110 للمتر، راهو même الجملة كاين، راني نقولها ونعاودها، الجملة راهي كاين. المهم اهلا وسهلا بكم. اي حانوت خارج سطيف، اي حانوت خارج سطيف، منا خارج سطيف، نبعثوا له مع شركة توصيل يلحقوا اي الباب الدار. قالت لك هذا يهبل، خبي لنا شوية ميرا، هذا يهبل. ربي يحفظ اختي ميرا. ثاني ما تنساش ال partage ثم ال partage ثم ال partage. واهلا وسهلا باختي جليلي دي النقمة نعرفها. المهم ربي يحفظك اختي، والله يبقى عليك ستر. خبينا شوية حتى يخلصوا الامتحانات. يا مدامه يا رواحي كيف الريدو الامتحان، وكل عام امتحان، الريدو اللي يروح ما كانش. هم خلاصوا. المهم كثر خيركم هم الاحباب، ربي يحفظك اختي. ما تنساوش ثاني هذه عندها قناة ثاني، ما تنساوش تابوني القناة تاعها، ربي يحفظها ان شاء الله. كثر خيرك اختي ثاني على المبادرة اللي كديري فيها معنا. المهم واش راح نقول لكم، السلعة اللي تجيبها كامل الله يبارك، ربي يحفظك. شوف من دارك، الله يبقى عليك السر. لوجين ام لوجين، ما تنسايش يا لوجين ال partage ثم ال partage كيما موالفه. انتيا امبارا وسمها خوت امبارا ثاني، ربي يحفظها ثاني. ها يا تابعه العمار على بالي بزي. عمار تاعنا ربي يحفظه ان شاء الله. كثر خيركم بزاف بزاف، انا عرفتك déjà، وكثر خيرك بزاف اختي على المتابعة. ما تنساش partage ثم ال partage، هكذاك partage ثم ال partage، بارطاجيونا ال live وربي يحفظكم وكثر خيركم. وراني قلت لكم ب 110 المتر، كي نقول لكم ب 110 rideau ب 330. تحبي تدي اكثر اهلا وسهلا بك، راهو كاين. تحبي تدي 4 مترات، 5 مترات، 6 مترات، 20 متر، اهلا وسهلا بك، متوفر جملة و détail. خي هكذا خي، ربي يحفظكم على المتابعة، كثر خيركم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ربي يوفقك ثاني اختي، ربي يحفظك. bye bye bye، راني نقولها ونعاودها، راهو هذا كوني خلاص، راهو ما كانش، غير ما تحيريش روحك. السلام عليكم.